منعت قوات الأمن يوم الأحد وقفة احتجاجية بالعاصمة المغربية الرباط لرفض قرار إجباري جواز التلقيح بعدما تجمع العشرات أمام مبنى البرلمان للمطالبة بالتراجع عن القرار. ووفقا لموقع سبيريس فقد حلت بعين المكان أعداد من عناصر القوى العمومية وفرق التجمع الذي رفع بين الشعارات من قبيل لا للجواز. وذكر موقع سبيريس أن السلطات العمومية أوقفت بعضا من المحتجين بعد رفضهم الانصراف ومواصلة الشكل الاحتجاجي بباب الأحد قبل أن يتفرق باقي المتظاهرين على الأزقة المحاذية لشارع محمد الخامس. وعلى امتداد اليومين السابقين انتشرت دعوات على مواقع التواصل الاجتماعي ترفض إجبارية الإدلاء بجواز تلقيح للنقل والولوج إلى الفضاءات والمؤسسات العمومية وشبه العمومية والخاصة، وكذلك للدخول إلى المؤسسات الفندقية والسياحية والمطاعم والمقاهي والأماكن المغلقة والمحلات التجارية وقاعات الرياضة والحمامات. وجسد ذلك بأشكال احتجاجية في كل من الرباط والدار البيضاء. وطلب المحتجون من الملك محمد السادس وقف اعتماد جواز التلقيح رافضين الخطوات الحكومية في هذا الاتجاه مؤكدين حق الاختيار بين التطعيم وعدمه على المستوى القانوني والأخلاقي. وقالت مصادر حقوقية إن الجمعية المغربية لحقوق الإنسان تنسق على مستوى الفروع من أجل تجميع شكاوي أكبر عدد من المضربين جزاء فرض جواز التلقيح وتوجيه عريضة إلى رئاسة الحكومة.